السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. مرحبا بكم أيضا على القناة. اليوم إن شاء الله غادي نحضر معكم لي باغيت بطريقة جد سهلة بعجين مورق سهل وبسيط كيتوجد في رمشة عين. ما فيش بزاف ديال التعقيدات وكيعطي نتيجة رائعة كيف ما تشوفوا معايا في الصورة. الباكيت ديالنا كيجي مورق ومقرمش. كنتمنى أنكم تجربوا الوصفة ديال اليوم. دابا غنخليكم مع المقادير والطريقة ديال التحضير. بالنسبه للمقادير كنحتاج الكاس ديال الماء بارد. بالنسبه لهذا الكاس الكبير كيوزن كاس ونصف عنبه ديال الماء. كنحتاج ايضا بيضه كامله وملعقه كبيره سكر خشن وملعقه صغيره ملح وملعقه كبيره زيت نباتيه. غادي ناخذ واحد الزلافه غنفرغ فيها الكاس ديال الماء والملح والسنيده والزيت النباتيه والبيضه وغادي نخلطهم مزيان ونغطي عليهم ونخليهم في الثلاجه قد ما بردوا كيجينا العجين مورق ناجح وزوين. وغادي نديرهم في الثلاجه نغطي عليهم بالبلاستيك الغذائي على الاقل شي نصف ساعه وعاد غادي نخدم بهم. اما الا كان الجو بارد راه دغيا يعني تتخدموا بهم ما تحتاجوش ديروهم في الثلاجه. بالنسبه للعجينه خديت 500 غرام ديال الدقيق ابيض فورس مغربل من قبل والزبده خاصه بالتوريق 250 غرام. كل 500 غرام ديال الدقيق كنديروا معاه 250 غرام ديال الزبده. انا خديت هاد النوعيه هذه ماماتي كنخدم حتى بالزبده اطلس حتى هي نفس التوراق يعني تتجي زوينه نفس النتيجه. غير ما لقيتهاش عند الحانوت وخديت هذه صافي. هنايا غادي نحكها كيف ما تشوفوا معايا الطريقه واضحه في الصوره. وكنستعن بالدقيق الابيض وضروري الزبده خاصها تكون في المجمد خاصها تكون قابطه في راسها. هنا تنحك وتنستعن بالدقيق الابيض باش يبقاو دوك الحبيبات ديال الزبده باينين في الدقيق يعني ما تعجنش لينا باش يجينا العجين مورق ان شاء الله ناجح. بالنسبه لهاد الطريقه خدمت بها البان سويس بنفس المقادير ونفس المراحل وجا رائع وناجح ومورق. غنخلي لكم الرابط ديالو اسفل الفيديو باش تدخلوا تشوفوه كيجي ناجح يستحق التجربه فعلا. صافي من بعد ما حكيت الزبده وكيف ما شفتوا معايا الطريقه صافي ولات على هذا الشكل. خديت الخليط اللي كنت درت يبرد وبديت كنفرغه على الزبده والدقيق وغنبقى نجمع بشويه ولكن ما ندلكش العجينه. نحاول ما ندلكهاش غير نجمعها فقط حيت اذا دلكتوها كتجيكم معجنه وما تيجيكمش العجين مورق وحتى النتيجه ما كتجيش مزيانه. صافي غنبقى غادا بنفس الكيفيه حتى غادي نجمع العجينه ديالي غير بشويه عليكم. وبالنسبه لهذا الخليط انا راه ما كفانيش غادي نكمل بالماء البارد على حسب النوعيه ديال الدقيق. طبعا تقدروا نتوما على حسب النوعيه ديال الدقيق اللي عندكم ديروا هذا الخليط غادي يكفاكم. انا على حسب النوعيه ديال الدقيق ما كفانيش وزدت واحد شويه ديال الماء البارد باش كملت الجميع ديال العجينه ديالي. العجينه من بعد ما جمعتها جات على هذا الشكل كيف ما تشوفوا دوك الحبيبات ديال الزبده راه مبينين راه نفس الطريقه اللي خدمت بها البان سويس يعني ما درت عليها حتى شي اضافه. صافي خديت العجينه ديالي درت شويه ديال نشا الذره. تقدروا تستعنوا غير بالدقيق الابيض الا ما كانش متوفره ولكن انا تنفضل نشا الذره تعطيني واحد التوراق زوين كتعاونني بزاف في التسرح. صافي هنا خديت الدلاك وبديت كنسرح في العجينه ديالي دائما بالاستعانه بنشا الذره. العجينه ماشي ضروري انني نرققها بزاف غير شويه يبقى السمك ديالها شويه غليظ. يعني هاد الطريقه هذه تبعتها في بزاف ديال المورقات كيف ما قلت لكم وكتعطيني نتيجه غزاله وعمرها ما حشمتني الحمد لله. صافي هنا بديت كنطوي بهاد الطريقه هذه كيف ما شفتوا معايا يعني طريقه سهله ومبسطه بدون تعقيدات وكتعطينا واحد الفويطاج الصراحه زوين بزاف. انا طويت كل جهه مقابله مع وحده وطويتها على شكل مسمنه يعني الصوره شارحه نفسها واضحه. هنا خليتها في واحد البلاستيكه واحد المده ديال ربع ساعه حتى ل 20 دقيقه. صافي من بعد ما طاعت ليا غنبدا نسرح فيها. صافي هنايا غادي نبدا نخدم بها عادي ولكن قبل ما غنبدا نخدم بها غادي نقطعها الى نصفين باش نوريكم التوراق كيفاش جا. انا راكم شفتوا الطريقه اللي درت وكتبان بحال درت بزاف ديال ليتور. كنتمنى ان الصوره تكون واضحه وباينه. راكم شفتوها في الصور في اول فيديو.
كنتمنى ان التوراق يكون باين لكم، يعني تتبان بحال فيها بزاف ديال ليتور. صراحه عجينه ناجحه 100%. جربوها وردوا عليا الخبار، وخليو لي التعاليق اللي جربات الوصفه باش تحفزوني اكثر ان شاء الله، باش نبقى دائما نحط لكم ما احسن. شوفوا كيفاش تيجي التوراق. هنا كيف ما قلت لكم غنخدم بها مباشره. غاديه نخدم غير بسنيده دابا، السكر خشن. تقدروا ديروا السكر الاسمر حتى هو كيجي زوين في هذا الباكيط. انايا درت غير اللي متوفر عندي، حتى السنيده تيجي زوين، يعني السكر بيض عادي تيجي مزيان. صافي هنايا بديت كنسرح فيها، وبالاستعانه بالسكر خشن ضروري خصنا نكثروا شويه من الفوق وحتى تحت العجينه، ونحاول نسرحها على شكل مستطيل باش ما يضيعش ليا منها بزاف في الجوانب. ونوزع سنيده مزيان ونضغط بايدي كيف ما تشوفوا معايا، يعني طريقه سهله وبسيطه وكتجيكم النتيجه زوينه كيف ما شفتوا معايا في الصوره. احسن بكثير من ديال المخبزات، يعني بدون محسنات، ودايرينه في المنزل عارفين اشنو دايرين فيه، وكيجي مورق كيف ما شفتوا ناجح 100%. ان شاء الله غنحط لكم حتى الوصفه ديال البالمي، حتى هو راه خدمته من مورا هذا الفيديو. ان شاء الله غادي نحط لكم الوصفه، وخدمته بنفس العجين المورق اللي خدمت به الباكيط والبان سويس، يعني نفس المقادير والطريقه يعني نفسها، ما كاينش شي تغيير ولا اضافات ولا شي حاجه. هنا خديت الجراره ديالي وبديت كنقطع في العجينه، كل شريط فيه تقريبا 2 ديال السنتيمات. صافي غادي نبدا دابا نلوي فيه بطريقه معاكسه، يعني كل ملي تبداو تلويو كتلويو في نفس الاتجاه، كتلويو كل جهه معاكسه مع الاخرى. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوني بهذه الطريقه. صافي وغادي نحط في اللاطه ديالي اللي فرشت فيها ورق الطهي، وغادي نبقى نحط في لي باكيت ديالي حتى غنكملهم كلهم. الفران ضروري خاصو يكون سخون مزيان، ضروري. بالنسبه للفرن ديال الكهربائي غادي نسخنوه على درجه حراره 180، وديروا النار الفوق والتحت يتحمروا واحد المده ديال 20 دقيقه حتى 25 دقيقه وكتخرجوهم. اما بالنسبه للفرن ديال الغاز انا غادي نطيبهم غير في الفرن ديال الغاز، غادي نسخن الفران مزيان مزيان. صافي وغادي نخلي النار متوسطه وندير العافيه تحتهم حتى كنخليهم واحد 20 دقيقه تقريبا حتى كيتورقوا ليا، ونطلع عليهم. صافي تيبانوا ليا تورقوا، صافي بداو يتحمروا من الجناب. عاد غندير العافيه فوقهم غير شويه، حيت دغيا كيتحمروا مع داك السكر الخشن اللي فوق منهم، يعني فوق العجينه دغيا كيتحمروا. صافي وغادي نخرجهم ان شاء الله. هنايا غادي نكمل، غنبقى مستمره بنفس الكيفيه حتى غنكمل الكميه اللي عندي كامله ديال لي باكيت كيف ما قلت لكم، ونستفهم في اللاطه ديالي، وعاد ان شاء الله نديرهم في الفران. غير هي العافيه كيف ما قلت لكم، بالنسبه للفران ديال الغاز ما تنقصوهاش ولا تجهدوها اكثر من القياس، تكون متوسطه. بالنسبه للطهي كيبقى مختلف على حساب الفرن ديال الغاز ولا ديال الكهرباء، يعني على حساب. وصافي هادشي اللي كاين. كنتمنى ان شاء الله تكونوا يعني فهمتوني وتبعوا المراحل كيف ما تبعتها انا، وان شاء الله غادي يجيكم ناجح. من بعد ما ساليت لي باكيت ديالي كاملين استفهم في اللاطه، صافي غنديرهم في الفرن يطيبوا ونرجع لكم. لي باكيت من بعد ما طابوا هنا راه باقيين في اللاطه، باقيين سخان، غنخليهم حتى يبردوا ليا مزيان. نخلي حتى كيدير فيهم يضرب فيهم الهواء. حليت الشرجم وخليت داك الهواء ضرب فيهم مزيان حتى بردوا. صافي ما خاصكمش، خصوصا الا كانوا سخان حاولوا ما تهزوهمش، حيت داك السكر كيكون باقي سخون ويحرقكم لا قدر الله. خليهم حتى كيبردوا مزيان، عاد حاولوا تحيدوهم من اللاطه وستفوهم في الطبق اللي باغيين ديروهم فيه. شوفوا كيفاش كيجيو غزالين بزاف مقرمشين. شوفوا القرمشه كيفاش كتجي، صراحه كيجيو زوينين بزاف، ناجحين من اول تجربه. كنتمنى انكم تجربوا الوصفه ديال اليوم وتشاركوها مع الاهل والاحباب والمعارف ديالكم باش تعم الفائده. وحاولوا توصلوا الفيديو ديالي لاكبر عدد من اللايكات، وما تبخلوش عليا بالتعليق ديالكم. واللي مازال جديد في القناه يضغط على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش دائما يبقى يوصل كل جديد ديالي. وشكرا لكم على المتابعه، والى اللقاء والى فيديو اخر ان شاء الله.